هل يا دكتور اسلام الحاجه لما بتيجي من الناس بتبقى وحشه؟ لا، ده بتبقى حلوه وجميله وتحفه، نبقى فرحانين بيها. يعني لما تيجي الرحمه والاحتواء والحاجه بتيجي من حد بتبقى تحفه والله جميله. بس انا مش عايزك تفضل معلق نفسك بيها. الناس بتتغير، انت بتتغير، الظروف بتتغير. انا مش عايزك تفضل متعلق نفسك بيها. ليه؟ انا موجود، فانا في ظهر نفسي، حد جنبي معايا بيشيل معايا، محدش معايا انا واقف. وانا دايما حتى بشوفها، وانتوا يعني قولوا لي انت كلامك صح ولا غلط. اما بنلاقي حد قوي ووقع وبيحاول، تلاقي ناس كتير معاه، لان هم عارفين ان هو ايه، بيحاول، هو بس محتاج زقه مننا. بنلاقي حد ضعيف مستسلم، كل بيمشي. انت بتستنزفني، انت محتاج مني طاقه كبيره قوي، اصلا انا حتى مش قادر اديها لنفسي. عشان كده انا عايز الصلابه تبقى جواك انت الاول. بصي هقول لك حاجه، حتى ان جه عليك وقت انكسرت ومحتاج مساعده كبيره هتجيلك، والله هتجيلك. وحتى على فكره لو انت مستسلم وكل اللي حواليك يعني يئسوا من ان هم يساعدوك، هتجيلك، هتيجي من حاجه تانية، من مكان لا تتوقعه. يعني بص على حاجات فاتت صعبه انت مريت بيها، لقيت لطف ولقيت مدد من ربنا فيها من حيث لا تدري. لقيت الاشخاص اللي انت كنت مستني ان يجي منهم الحاجه دي ما جاتش، جت من حد تاني تماما. على فكره دي حاجات دي بتبقى رسائل، انا بشوفها رسائل من ربنا. لانه لو كل حاجه جت من المكان اللي انت مستنيه، انت مش هترفع ايدك لفوق. انما لما بتيجي من مكان تاني انت بتفهم لا، انه في حد موجود، هو بيبعت الاشياء، بس هو اللي بيختار هيبعتها من خلال مين. هو عايز يوصل لك معنى معين، وعايز يوصل لك رساله معينه.